السلام عليكم أصدقائي. النهاردة معانا وصفات لعمل المحار أو بلح البحر بطرق سهلة جدا ومميزة وسريعة. تابعوا لآخر الفيديو، ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، ما تنسوش تفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل يوم أفكارنا الجديدة ووصفاتنا السهلة والسريعة. أول حاجة معانا في حلة على نار متوسطة معلقة من الزبدة وتوم مهروس وبصل مفروم برضو وشوية من التوابل والفلفل الحار. هنشوحهم تشويحتين وبعد كده هننزل بشوية من المية وبعد كده كريمة الطبخ وبعد كده هننزل ببلح البحر بتاعنا بالشكل ده كده وقطعة من الزبدة وطبعا التوابل والبهارات. هننزل ببشر ليمونة وعصير ليمونة وشوية من الكرفس عليه وهنسيبه دقيقتين وبعد كده هنقدمه. اللي بعد كده معانا الفلفل الحار والثوم في معلقه ومعلقه زبده في طاسه على النار، ومعانا بلح البحر بتاعنا مغسول كويس ونضيف. هننزل بيه بالشكل ده كده ونقلبه دقيقتين. هننزل عليه بشويه من الخل وعصير الليمون مع التقليب وهنسيبه دقيقتين كده على النار. وهنكون النودلز بتاعنا مسلوقه وجاهزه، هننزل بيها وشوية من الريحان والكرفس وشوية توابل وميكس جبن مبشور بالشكل ده كده وهي على النار. هنقلبها برضو دقيقتين كده وبتكون جاهزة معانا، سهلة جدا وسريعة. الوصفة اللي بعد كده برضو طاسة على نار متوسطة معلقة زبدة كبيرة وهننزل بالثوم بتاعنا المقطع والفلفل الحار. هنشوحهم شوية وبعد كده هننزل ببلح البحر، طبعا هيكون مغسول كويس جدا جدا ومتصفي. هننزل بيه كده وهنقلبه. بعد كده معانا الكرفس والملح والفلفل والتوابل والميكس جبن ونعناع او ريحان لو عندك موجود بتضيفيه، والنودلز المسلوقه والبصل الاخضر دقيقتين على النار وبعد كده بتقدميه بالشكل ده كده. ولو عندك كريمه طبخ بتقدري تضيفيها. معانا هنا المكرونه بتاعتنا او الباستا هنسلقها ونجهزها، وبعد كده في طاسه على نار متوسطه الثوم والفلفل الحار وهننزل بلح البحر، طبعا بيكون جاهز مغسول ونضيف وجاهز. هننزل بيه هنقلبه دقيقتين ونضيف عليه التوابل وعصير الليمون والخل، وبعد كده هننزل بالمكرونه بعد ما تكون اتسلقت والبصل المفروم والكرفس والريحان. ولو عندك كريمه طبخ او ميكس جبن مبشور بتقلبيه دقيقتين وبتقدميه بالشكل ده كده. في طاسه على النار معلقه زبده وتوم مقطع وفلفل حار هنقلبهم دقيقه كده وبعد كده هننزل بلح البحر وهنضيف عليه عصير الليمون والخل ونسيبه دقيقتين على النار وبعد كده هننزل بالنودلز بتاعنا بالشكل ده كده. بعد كده هنضيف التوابل بتاعتنا والبهارات المشكله، بصل بودر، توم بودر، بهارات السمك، بعد كده صويا صوص وريحان وكرفس بيديله طعم احلى. ولو عندك كريمه طبخ